limite d'aujourd'hui un peu plus difficile. Limite x envers 1 de racine de x plus 8 plus racine de x plus 3 moins 5 sur x moins 1. La première chose, on remplace x par 1. Donc 1 plus 8, ça fait 9, racine de 9, ça fait 3. 1 plus 3, ça fait 4, racine de 4, ça fait 2. 2 plus 3, ça fait 5, moins 5, ça fait 0 sur 1 moins 1, ça fait 0, forme indéterminée. Je dois faire quelque chose. La suite, qu'est-ce que je vous dis? Limite x tend vers un nombre, rejetez 0 sur 0, donc vous devez réduire par x moins 1. Voilà. Dénominateur, bon, j'ai pas de problème. Mais le numérateur, et je ne peux pas factoriser, bien sûr. Donc la seule chose que je peux faire, c'est le conjuguer. Et à l'aide du conjugué, je peux retirer les racines. ولكن هنايا الا مشيتي تضرب في لو كونجيغي غيبان لك بلي ليكريتور غادي تكومبليكا مزيان واخا غضرب في لو كونجيغي يعني باغ اكزومبل اختاريتي هذا لو بروميير نومبر وهذا لو دوزيام نومبر واخا تضرب في لو كونجيغي غتلقى راسك باقا عندك اون راسين يعني خصك تضرب في لو كونجيغي لا دوزيام فوا غادي تكومبليكا لك الليميت دونك غطول عليك الطريق بزاف ولكن الصراحه ما كرهتكش انك دير هذا لو ريزونمون هذا حاول تضرب في لو كونجيغي لا بروميير فوا اي لا دوزيام فوا باش تلقى لا سوليوشن وعاد دوز معنا فوالا لهاد لا دوزيام ميثود اللي هي غادي تكون ان شاء الله بلو سامبل دونك هنايا جو في سامبليفي سيت écriture يعني او ليو ما غيبقى عندي ان سول نيميراتور او تري كومبليكي يعني طويل غيوليو عندي دو نيميراتور مي سون تري سامبل ابخي نقدر نضرب في لو كونجيغي حنا غنشوفو كيفاش ما تخلعنا والو واش نقدر نفكك هاد الموان 5 بيان سور كنعرف موان 5 هي موان 3 موان 2 دونك جو بو écrire موان 3 moins 2 ديال الحق سي جاجوت جو تروف موان 5 يعني كوم سي جي ريان في فوالا ولكن هنا غادي تسولني وخصك تسولني علاش فككتي هاد موان 5 وعلاش جبتي موان 3 هنايا وموان 2 هنايا غنقول لك ولكن ماشي في هاد ليطاب في لي بروشان زيطاب غادي نشرح لك مزيان غير باش ما نعقدوش الامور دونك دابا فككنا موان 5 مزيان دابا جو بو فوالا نقدر نفرق لا فراكسيون نيس با فوالا وإلا ما فهمتيش هادي par exemple فين كتكون عندنا كيقولوا لنا 3 sur 7 plus 2 sur 7 فوالا اش كدير انت كتقول لي 3 plus 2 sur 7 اللي هي 5 sur 7 نيس با دونك كيما تقدر دير هادي تقدر دير هادي دونك حنا درنا لانفيرس هاد المره دونك فوالا فرقنا لا فراكسيون تري بيان لو ميم دينوميناتور دابا نقدر نضرب في لو كونجيغي هنايا وهنايا تو سامبلومون bien sûr le conjugué ici هو racine de x plus 8 plus 3 وهنا on va le faire mentalement يعني شكون عندنا identitaire en cas la racine au carré غتمشي غتبقى لنا x plus 8 moins 3 au carré moins 9 8 moins 9 ça fait moins 1 فوالا وهي اللي بغيت نختزل بها نيس با دونك هنا غادي تفهم مزيان علاش جبت moins 3 دونك علاش جبنا moins 3 هنايا حيت انا عرفت moins 3 فين غادي نفرق لا فراكسيون ايتترا ونضرب في لو كونجيغي غادي تكون لي moins 9 وهذه غادي تكون 8 8 موان 9 غتعطيني موان 1 دونك اللي هي باغي نختزل بها واش متفقين لا ميم شوز درتها هنايا ميم ريزونمون دونك هنا فين غنضربو في لو كونجيغي اللي هو راسين دو اكس بلس 3 بلس 2 غتبقى عندي اكس بلس 3 موان 2 او كاري صافي موان 4 3 موان 4 صافي موان 1 يعني انا من الاول تنبأت لهاد لا سامبليفيكاسيون دونك قلت انا عندي راسين دو اكس بلس 8 بيان سور فين غندير بها لو كونجيغي غادي تولي عندي اكس بلس 8 دونك اش خصها باش تعطيني x moins 1 afin que je peux réduire واش متفقين دونك خصها موان 9 حيت 8 موان 9 صافي موان 1 و موان 9 تو سامبلومون راه هي موان 3 au carré فوالا سي بور سولا جبت موان 3 لا ميم شوز فكرت هنايا دونك قلت عندي راسين دو x بلس 3 مع لو كونجيغي غتبقى x بلس 3 داكور دونك خصها باش تولي x moins 1 خصها موان 4 3 موان 4 صافي موان 1 و موان 4 هي موان 2 au carré فوالا يعني خصها تكون عندي موان 2 وجاب الله لقينا موان 5 نقدروا نفكوها دو سيت مانيير فوالا واش متفقين دابا اون بو ريفير باغ اكس موان 1 اللي هي اللي خلقنا لي بروبليم اي اون بو كالكولي ديرنييرمون فوالا غتبقى لنا ايسي 1 سور دونك 1 بلس 8 صافي 9 racine de 9 3 plus 3 6 plus 1 1 plus 3 ça fait 4 racine de 4 ça fait 2 plus 2 ça fait 4 donc ici le dénominateur commun هو 12 فاش ضربت 6 ضربتها في 2 وفاش ضربت 4 ضربتها في 3 2 plus 3 ça fait 5 voilà j'ai calculé ma limite
فوالا جيسبر كو سيت ميثود ايتي كلير، وباقي غنشوفوا ان شاء الله في هاد لي سيري دي ليميت بحال هكا يعني اللي غنديروا فيهم هاد التفكيك هذا وغيكونوا بلو ديفيسيل. هنايا بغي نقول لكم بلي كاينه اون دوزيام ميثود بالنسبه لقاري لا ديريفاسيون. دونك داك لو كور دو لا ديريفاسيون بالنسبه لقاري يقدر يخدم هاد الليميت بالديريفاسيون. ان شاء الله غادي نشوفوا هاد لا ميثود هادي في لا فيديو سويفونت، تقدروا تشوفوها بيان سور غادي نشوفوا غير لا ديريفاسيون. دونك غادي تكون لا ميثود بلو بريسيز.